متابعينا، كيفكم؟ مرحبا متابعينا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، كل عام وانتم بخير يا رب. بكرة العيد تبعنا، كل عام والأمة الإسلامية بخير يا رب. بلشنا من قبل بيوم، تحممت تاليا ولارين، تحممنا وظبطنا حالنا، لبسنا بيجامات العيد. هلا صار وقت المنكر. شوفوا شو بده يصير معنا تفاصيل ان شاء الله بالعيد، وحضروا الفيديو للآخر، ولا تنسوا تعملوا like و share و subscribe. Bye bye. لا مو bye bye، يلا خلينا نبلش. خلينا نبلش. كير ضفير لارين، شوفوا كيف. هلا بدنا نساوي الثانية. ايه لولو يلا فخي عليهم. هلا هيك كون ساوينا الايدتين للولو، فرجينا هيك لولو، يعني شو حلوين دلوقتي. هلا يلا دور لولو، دور توتي. يلا هاي خلصنا اظافير توتي. انا شوفوا كيف انا كثير حلوين وناعمين. انا وانتي كمان، وانتي خلصناهم كمان. امي امك لا لسه ما صابت امك. وهي ثياب العيد، شفتوها شو حلوين؟ شايفين توتي ولولو شو طلعوا حلوين؟ فتلي توتي فرجينا. يا عيني يا عيني شو هالحلو هاد. يلا حطوا نظارات. اولا لا يا عيني. بتجننوا طالعين على فكرة. وانت بخير. واحد اثنين ثلاثة. انت بخير. اخذتي فلوس؟ يا عيني كل عام وانت بخير قلتي له؟ اجتماع العيلة.